على عناد الاحزاب الخايسين، حتى مولد جبنه للحبوبي، راح نسوي اقليم للحبوبي. شوفوا وينكم؟ وعلي كل شي نجيب، كل شي نجيب لهم وعلي. كفيكم العباس. شوفوا هذا المولد، لا كهرباتكم ولا هاي، بعد ما نحتاج كهرباتكم، ما نحتاج كهرباتكم الخوانه، واللي تبقوا وياه حتى الكهرباء ما نريدها بعد. اتفقوا على الكهرباء طفونها، ما نحتاج الكهرباء بعد. حتى كهرباتكم ما نريدكم، دواوين احزاب، حتى كهرباتكم ما نريدكم. لا ابو هذا هذا مولد للحبوبي، هذا المولد للحبوبي. شوفوه دواوين السفله، وانتم تتفقون، وحتى الكهرباء، حتى الكهرباء طفونها دواوين، حتى الكهرباء طفونها. انا على ابهاتكم وعلي هذا المولد. عين حطه ايه اخوي، نزل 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 اخوي، نزل قواك الله. الشغل موجود مالته، الشغل موجود مالته، نزل نزل ايه كل شيء موجود والله، كل شيء موجود، حتى الدهن موجود وحتى الغاز. فاحنا اقليم، احنا اقليم الذيول، هذا الزوير ولك هذا المولد. شوفه هذا المولد، ما نريد كهرباتكم، ما نريد كهرباتكم، حتى الكهرباء ما نريدها. جبنا مولد للحبوبي وكم تتفقون على الكهرباء وتطفون القواويد. صديق كذي بس المولد، انا ابو المولد وعلي عادل زويه، ما نريد كهرباتك، الجواد ابن الجواد. يلا ابوي نزل المولد، نزله، نزل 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 عيني، نزل. طفوها الكهرباء البارحة، طفوها طفوها. وهذا المولد اللي عم نزل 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 على عناد المضغوطين، نزل.